عسلامة عسلامة بنوتيات، وينكم؟ ايش نحوالكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا بألف خير ونعمة وانتم تتفرجوا الفيديو هذا. فيديو جديد ونهار جديد. خلونا نبدأ بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وينكم بنوتات؟ اش عاملين؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا بألف خير. حبوباتي هاني رجعت لكم فيديو جديد. الله غالب البنات، والله عارفة روحي اللي باقي مقصرة، أما تعرفوا أنه بين الخدمة والدار ومعناتها وبعد العيد ونمشي ونجي ونمشي لدارنا، حسيت راني ما نبقاش مانيش معناتها كل يوم في داري. كان جيت كل يوم في داري راني نصور معاكم. هيك هاو لهنا البنات، الفيديو بديته معاكم باش نحضر كعبة كيك. النهار هذا الفيديو هذا مصور على نهاري امس، هذا déjà الفيديو مصورته امس، والفيديو في الاخر مصورته نهار الخميس، معناها الفيديو مصور على الخميس والجمعة، معناتها على نهاري هيك. واليوم السبت ان شاء الله نعمل لكم في المونتاج باذن الله، الليلة يهبط لكم ان شاء الله كان سهل ربي ما عملتهاش فيا ال connexion. وراني البنات والله من امس بديت فيه العشية في المونتاج، كما تعرفوا ال connexion مشوشة وطايحه وحاصيلو هيك، وليت خليته اليوم قلت نكمل له المونتاج نتاعو، juste نصبوا له الصوت ونحطوا يعبد، خاطر اليوم سبت الباك ما يعدوش. ان شاء الله ربي ينجحهم وربي يفرحهم الناس الكل، وان شاء الله كل واحدة باك معايا هنا نقول ان شاء الله ربي يفرحك، ان شاء الله ربي ينجحك، وان شاء الله يا ربي نسمعوا الصغاريت في دياركم الناس الكل، وان شاء الله ربي يفرح كل ميمه بصغيراتها يا ربي. هيك هو كيما قلت لكم لهنا البنات، جيت لهنا روحت هذه نهار الخميس، روحت الصباح من دارنا، روحت بكري، خرجت من دارنا بكري قبل ما فطرتش معناها في دارنا. ايا كي روحت قلت خلينا نعمل كعبه كيك، منها نعمل معاها قهيوه ونفطر ناوية قوت. هيك هو البنات، صدقوني والله اول حاجة مع الدار منظمة وكلها، دخلت قلت خلينا نحضر كعبه كيك ونفطر، وفي الاخر بنات والله لا حضرتها الفطور، بقيت تولهيت في ياقوتها وعندي حوايج طبقتهم، حاسيلو بقيت منا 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 منا. كعبه الكيك تفكرتها كي العشية، هاني على القليلة في قهوة العشية لقيت حاجة حلوة وكهو. sinon البنات بالنسبة للكيك راهي كيك عادية على الاخر، هذوما المقادير اللي لقيتهم عندي في الدار عملت بيها، معناها كيكة الياغورت العادية، juste كيما قلت لكم البنات حبيت حاجة هكا حلوة باش نعمل بها قهوة. هيك حضرت البنات كيما تشوفوا اللي حاجتي به الكل. بالنسبة لنا العظم البنات انا عملت 6 كعبات، خاطر العظم اللي عندي راهي صغير بكل، ما تشوفوهاش كيما هكاكا صغيرة، مثل اكبر من عظمه الحمامة بشوي، صغيرة نتاع هكا دجاجات صغار كيما نقولوا، ما هيش العظمة الكبيرة. اذا كان انتم عندكم العظم معناتها العادي الكبير اعملوا 4 برك ولا 3 برك يكفوا اذا كان كبار كبار. بالنسبة لي عملت 6 كعبات على خاطر كعبات صغيرين هيك، عملت 6 كعبات عظم، عليهم كعبه ياغورت، عليهم زوز معناتها بالحكم تاع الياغورت بالكعبة نتاع الياغورت زوز سكر، وعملت نص زيت، وعملت شوية هكا روح ال vanille، ما عنديش سكر vanille وليت عملت الروح نتاع ال vanille. وبالنسبة للفرينه الحقيقة انا البنات راني نعمل بالعين، عملت 8 مغارف، نتصور بين معناتها كعبتين كعبتين ونص ياغورت هكا فرينه و sachet خميره vanille، وتو خليت شوية صبيت الشطر وخليت شوية باش نزيد الكاكاو، خاطر سيتوتا قالت لي ماما اعمل لنا فيها الكاكاو. الحقيقة البنات راني ما نحبش معناها الكاكاو، مانيش من عشاق، ما نحبوش، ما عنديش معاه. هيك هو كيف قالت لي ياقوت وليت قلت خليني ناخذ بخاطرها. وتوا البنات راهو بالحق dernièrement وليت كل شيء على خاطر ذوق ياقوت، واللي تقولوا ياقوت هذاك هو، خاطر بنتي شنقابه ياسر في الماكلة وماهيش من نوعية هاك اللي معناها تختار في الماكلة، كي نولي الحاجة اللي تطلبها هاني نعملها لها، المهم توكل، فهمتوا البنات؟ كون انا خديت البيريكس نتاعي هذاك دهنته بالزبده، بالنسبة لي راهو ما يلصقش، اما البنات هانو en cas où قلت بالك ما نعرفش بيك معناتها بالغسله نتجرح ولا حاجة. هيك هاو حطيت، حاولت ندخل ال mélange في بعض وهيك ال noir وال vanille وكهو. مرة أخرى أنا حبيت نقول لكم أنا قلت البن هذه حق البنات الطاجين المغربي مش عادي مش عادي مش عادي مش عادي، في المرقة الزعرة والا المصلي ولا اللي تحبوا عليه، بنت راهي بنة بنة بنة. déjà انا طفيت عليه الغاز اما يبقى راهو ياخذ شوية وقت. باش نخليه يبرد شوية ونحط فطوري انا وياقوت. راجلي مازال ما روحش، ما الايامات هذو كان انا وياقوت في الدار. هكا قلت خليني نحضر. شوفوا البنات طايب راهو، شوفوا البنات راهي تجي فيه بنه مش عاديه. الحقيقة في العادة بعد المرحلة هذه نحطه شوية في ال four، نحل عليه شوية في ال four. اما البنات بحكم اليوم جيعانين مش باش نستنوا لين نحطوه في ال four باش نفطر انا وتوته. شوفوا البنات، والله البنات رحمه، اذا كان لقيتوهم خذوا منها. ما عندي انا كعبه هذه وكعبه اخرى forme نتاع كسرونه نتاعنا احنا باليدين الزوز. هذه الحقيقة ديما نستعمل في هذه اكثر من الاخرى. اما البنات راهي محلاها محلاها. كاو بديت نفطر ونرجع لكم ان شاء الله. كاو رجعت لكم حبوبتي بعد ما شفتوا اكل البنة ذيك فطيرنا وسيتوتا لهنا. بعد ما فطرنا وكهو الدنيا لهنا قايله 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 قايله، قلت خليني نحضر كويس citronnade وركشت مع شوف لي حل. الدار نظيفة منظمة ظلمه، ظلمت الدنيا كلها. حليت الشباك هذا شوية juste باش نصور لكم. وقايلت انا وياقوت بردنا بكويسة citronnade ومعاها معريف نعناع اخضر. يا البنات بنا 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 بنا، والله نودكم وما نشهيكم. الحق هذا المساند الرسمي ليا في الصيف. الحمد لله ربي اني dernièrement زاد عملت quantité باهيه متاع citronnade وكهو. هذاك هو في الصيف مع شوية هكا ثلج. صدقوني البنات بنا خير من الجازوز. راجلي يحب الجازوز على الاخر et surtout في الصيف راهو يولي presque كل يوم. نولي يعني الاسناء باش نحاول نعوضو ب citronnade كان هداها ربي. شوفوا البنات راهو بنا، والله صدقوني بنا لا توصف. حضرت لهنيتي كيما قلت لكم وكملت كويس citronnade وكملت شوف لي حل وركشت. رجعت معاكم لهنا العشية باش نحضر العشاء. لهنا البنات presque مع 6:30 هكاكا، صار 6، 6:30 هيك هو. وقيت باش نحضر العشاء. صدقوني بنات هذه اول مشوى باش نعملها في داري في العيد هذا. نهار العيد مشينا كما تعرفوا، مشيت لدار حماتي وعيدنا الناس كل مع بعضنا وشوينا غادي. ثاني عيد شوينا في دارنا. ثالث عيد راجلي رجع يخدم، ما عملتش حتى شوية في داري. السنة هذه أول مشوى باش نعملها في داري. هيك وهاي قلت اليوم بما انه فرصة راجلي باش يروح، وصدقوني بنات ديما في السفر هاو يبقى بالنهارين يبقى بالثلاثة، واكيد مانيش باش نعمل معناها كي نبدا كان ناوي يقود برك مانيش باش نعمل مشوي كان ناوي يقود هانو حويجة كي من هكا مع بعضنا، فهمتوا؟ هيك هو اليوم كيف كان هيك هو الليلة بإذن الله بيت في الدار. قلت خليني نحضر عشاء خفيف وصيافي و en même temps هاني نحضر شوية المشوي اللي السنة بالحق راني أول مرة معناها تصير إنه presque 10 أيام توا بعد العيد وأنا ما عملتش مشوي في داري. هيك هو حضرت فريت وباش نعمل سلطة مشوية وجيت نقص فك اللحم. اخترت الهبرة حطيتها معناها باش نقصها، نحاول نحلها بالباهي باش من بعد تلي تطيب لي فيسع. وراجلي زاد السنة حتى ال côtelettes حطها كلها مشوي، قصها جويدة وحطها كلها مشوي. هيا قلت ما يسالش خلي حطيتهم، ما حليتهمش خاطر ال côtelettes اللي بدات مقصوصة جويدة ما استحقش اني باش نحلها. وك هو غادي حاطه فيديو بحذايا يونس فيا. صدقوني بنات ال période هذيك قديش وليت مغرومه بالقنوات الجزائريه. بالحق البنات ما شاء الله ما عليهم، قديش يشجعوا قديش ما احلى. et surtout البنات مع ان نحطهم هكا كي نبدا نقضي ولا نعمل في حاجه، كلامهم قديش يشدني وقديش ما احلاه. بالمناسبة عندي لمحلنا والله عندي شوية متابعات من الجزائر، نرحب بهم ونقول لهم ان شاء الله ربي يفضلكم ليا. واكيد متتبعاتي حبوباتي خياتي الاوفياء، بحق المتراني قديش نحبكم وقديش فرحانة بكم. مع انه فما هكا période برشا اللي في اول ما حليت برشا برشا يعملوا commentaire ات ديما كل فيديو نلقاهم موجودين. période الاخرانية حسيتهم معناتها ما عادش يعملوا في برشا commentaire ات وناقصين. ان شاء الله تكونوا لاباس يا ربي، خاطر بنتراهو في ال statistiques تجيك شكون اكثر واحدة قاعدة تعمل لك في ال commentaire ات وكل. فما ثلاثة أربعة معناتها قليل فيديو ما يعملوش commentaire، فهمتوا البنات؟ هذاك علاش حتى انا ديما كي نشوفهم بعد كي يغيبوا نفقدها، ما فهمتوا البنات؟ هيك ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير، ان شاء الله يا ربي. ما نسمع عليكم كل الاخبار الطيبة يا ربي. مرحبا بجدد زاد البنات، راني فرحانة بكم على الاخر، وشرفتوني ونورتوني، وان شاء الله يا ربي ديما مع بعضنا في الخير يا ربي. والاوفياء هذوكم راكم على راسي من فوق بالحق البنات، راني قديش نحبكم وقديش فرحانة بكم، وكي ديما تشوفوا فيا البنات باللي نبعد وباللي الدنيا معناتها مشاغل الدنيا وكلها، راني نقعد ونرجع لكم، ديما نقعد ونرجع لكم. هيك هاو لهنا البنات كيما تشوفوا، بعد ما كملت حضرت كل شيء، حطيت الفريت يطيب لداخل، وحروكي وحريري كيما يقولوا فيها، نجري بين منا لمنا. سيدة هنا الدنيا ظلامت، راجلي presque قريب باش يروح، وقلت خليني منها يبقى المشوي سخون وهانو مع بعض، معناتها حتى الفريت زاد ما نحبوش بارد. هكا وحطيت الفريت يطيب، اول حاجة شوية السلطة، وحطيت الحيمات يتشو، وبعد تالي باش وحطيت زاد البطاطا تتقلى en même temps، وهاني بيناتهم الثلاثة، مرات نقلب اللحم، مرات نحضر نرحي سلطه، مرات نمشي نعمل طلع على الفريت وكهو. هذيك هو البنات باش تربحوا الوقت وباش كل شيء هكا يحضر مع بعضه. وهذيك الفلوسه شوفوا البنات راهي عامله بيا عابثه بيا عابثه بيا عابثه بيا، كل شيء على كيفها. شوفوا ال jouets كل واحدة مطيشه في بلاصة. تقولي بنات هذيك هاني اشطر لعبه، معناتها اللعبة اللي نمديلها تفركها، والشيره الاخرى وكان ندور لكم الكاميرا شوية برك تو تشوفوا انواع ال jouets كل راهم مفرتين، زيد فك السطحه اللي لوطه، مش حتى لهنا بحذايا في الفيراندا هذه لوطه غادي، هاي تلعب بهم هاي طيحتهم، ربي يهديها وكهو. ولهنا وراي البنات باللي نعطيها jouet وباللي نعطيها عرايس واللي يخطر في بالكم، ما يلزم وقت اللي نبدا نقضي في حاجة يلزم هي تبدا معايا. شوفوا تويتي يا البنات، باقي راي لهنا والله البنات كي نخلي لكم الفيديو بصوت تزن على راسي، ماما علمني ماما علمني، خليني نقدم معاك خليني نعمل معاك. وانا خايفة عليها من الفلفل الحار، خاطر حار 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 على الاخر، خايفة لا يحرق لها يديها وهي هاي حكت عينها، هاي نخاف عليها لا تتحرق وكهو. معناها شفتوا البنات ها واني انا جيت وهي اغتنمت الفرصة direct مشت تجري للماكينه، ربي يهديها وكهو. لهنا زاد جيت لك الحيمات نبقى نقلب فيهم البنات. في العادة تعرفوني راني المهمة هذه خاطيتني، غير اليوم راجلي كي قلت له نستناك قال لي لا راني تعب مبيل، يلزمني نلقى العشاء حاضر، نتعشى طول ونرقد، خاطر كي يبدا في السفر البنت ما يرقدش بالبيت، معناها presque الليل يرقد فيها ساعتين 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 ونص max، فهمتوا؟ هذاك علاش قلت هيا خليني نعمل على روحي، مع اني مانيش pro ومانيش معناها ما نعرفش البنات، ما نكذبش عليكم مش ما نعرفش، اما كي يشوي راجلي يجي المشوي ابن الحقيقة، معناها ما نكذبش عليكم، يجي طري ويجي ويبدا طايب في حقه وكل. لهنا هاني هكاك حاولت نطفي النار على الاخر، قلت خليه يطيب وسله سله ويطيبوا في عقلها، فماش ما يجوا بنفس الجو ونفس المنظر وكهو. اما البنات حتى مشوي انا راهو بنين الحقيقة، مش لك الدرجة معناها انه، اما على خاطر راجلي قبل كانت عندهم مصدره ويشووا وكل، معناها حاجة يعرفها، فهمتوا؟ الميت ماخذ على يديه، فهمتوا؟ هيك هو نسيتو باقي تعاون فيا وتقد في السلاطه. ولهنا البنات جيت باش نحضر سيروح راجلي وريقل اموره، وقيت باش نحضر العشاء، وراني البنت بهذاك الكل، وبقيت نستنى شوية، معناها بقيت نستنى فيه الاخر وقت، وفي الاخر بقيت نستنى معناها. اما الحمد لله ما مش شكل معناها العشاء اللي برد طول ça va، وهكاك من شوية. كاو حضرت البلاوات متاعي، حطيت شوية سلطة مشوية وبطاطا، وباش نقص اللحم. بالنسبة لي باش نحط لها كان اللحم والبطاطا، على خاطر السلطة المشويه حارة وهي ما تحبش الحار، ما تبيش تاكل الحار. هيك وهذوكم الحيمات باش نقصهم، اكيد باش نقصهم طريفات صغار، مش باش نخليهم هكاك كبار، باش هانو معاها direct تاكلوهم، فهمتوا؟ كهو فضلوا نعمة من عند ربي، ان شاء الله يا ربي يقسمكم في الجنة. الحمد لله يا ربي، ربي يديمها علينا نعمة يا ربي، وان شاء الله ايامنا كلها اعياد وايامنا كلها فرحة يا ربي. ان شاء الله توا يا ربي، ربي يفرح جماعة الباك الكل، وربي ينجحهم الناس الكل ولا يضيع لهم شقا يا ربي. حنا هكا هو لهنا البيت هذوك صحينيتي حضروا، هذاك عشاء احضر. Apparemment هذه. فما البنات لا مازالت partie اخرى، ال partie نتاع التاي الاخضر. وبالحق راني والله اللي طلبت مني التاي الاخضر قالت لي بربي صور لي par détail. راني والله كل فيديو نقول تو الفيديو هذا نصور، اما الله غالب راهو الوقت ما فماش. déjà كيما قلت لك راني معناتها مانيش ديما في داري، والله الله غالب سامحني والله العظيم راهو الله غالب. كهو لهنا كيما تشوف حطيت، بالنسبة لي انا عندي الززوه هذيك كبيرة كبيرة بالباهي، هذيك ديما مخصصتها للتاي الاخضر. علاش؟ خاطر التاي الاخضر بالوقت راهو في اي ماعون راهو يخليك السعوديه، فهمتوا البنات؟ هذاك علاش مخليه الززوه هذيك. حطيت فيها presque كاس ماء عادي وخليته سخون شوي، le temps اللي هو يغلى حطيت فيه مغرفتين حشيشه، معناها مغرفتين البودر ذيك الحشيش الخضراء، معناتها وحركتها هكا شوية وصفيتها، صفيت لها الماء هذاك كبيته وعاودت له ماء جديد. presque الززوه هذيك presque عبيتها، معناها خليت فيها شوية باش كي يبدا يطيب معناتها ما يفيضليش على الغاز. وكهو نخليها تطيب في عقلها، خليها تطيب بالباهي بالباهي لين presque الكمية نتاع الماء تولي الشطر، معناها ال quantité اللي حطيتيها من الاول تولي الشطر نتاعها. نجي في الاخر بالكل السكر، راهو عمرك ما التاي الاخضر تحط السكر يطيب معاه من الاول، راهو طريقه غالطه وما يجيكش التاي بنين، ومعناها حتى كالسكر يجيك مبعتلي مطعم ندري كيفاش ما يجيكش به. وقت اللي ça y est تعرف التاي بتاعك حضر وطاب وكلها تزيدوا السكر même pas هكا دقيقه، حتى مثل الفيديو هذا اللي مخليته معناتها مش مسرعته، مخليته على ال vitesse العادي نتاعو باش تعرف الوقت، même pas دقيقة هكاكا تتاكد انه السكر ذابلك تنحي. بالنسبة للنعناع زاد راهو لا شايح ولا الاخضر، راهو ما يطبخوش، تحطهم في البراد اللي باش تصفي فيه التاي بتاعك وذوق البنة. بالحق البنات راهو يجي بنين على الاخر ويجي خفيف، وبالحق راهو التاي متاعي لا يعلى عليه والله البنات صدقوني. مش دارنا ولا في اي لمه ولا في اي حاجة ديما التاي راهو مهمتينا صدقوني البنات، وراهو بنين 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 على الاخر. وراهو نحكي لكم في التاي الخفيف، ما هوش التاي القوي. انا راني ما نطيبش التاي الاخضر، ما نطيبوش قوي الجملة، ديما حاجة هكا خفيفه، فهمتوا؟ déjà حتى من couleur تعرفوا اللي هو راهو خفيف. هيك هو، هذاك هو. ان شاء الله يا ربي تكون تتفرج فيا وتشوف الفيديو هذا وتشوف ال partie هذا، مصورتها لك خصيصا والله. لهنا البنات هكا هو بعد ما تعشينا والحمد لله لميتك الماعينات، عملت غسله للماعينات، خليت الكوجينه نظيفة باش تبات لي نظيفة. توا كي تسخن الدنيا البنات راني نحاول الكوجينه نبيتها نظيفه. وكهو لهنا حطيت زاد كيما قلت لكم راجلي راهو دوما تسخن الدنيا يولي الدنيا والكازوز، حطيت زاد كويسات كازوز وحطيت معاهم ترانشات قارص. بنت راهو القارص surtout في اي goût نتاع كازوز فيه اللي مراهو يبدل ال goût ويجي بنين، اصلا حتى الكازوز تحسه يولي اخف، فهمتوا؟ لهنا حبوبتي خليكم في امان الله، تكملوا تفرجوا في الفيديو للاخر باش تعرفوني وين مشيت وشو عملت. ولا البنات تفرهدت الحمد لله ربي. جتنا occasion فما عرس في صفاقس بحذا تيسير اختي، قلت خليني نمشي معناها من ال famille البنات، مش معناها بحذا تيسير اختي، من ال famille متاع نسيبي. هيك هو قلت خلينا نمشوا ونتفرهدوا، هزيت ياقوت ومشينا، ومشيتنا وماما وحمزة وياقوت، اتفرهدنا عملنا جو شخنا. حبيت نصور معاكم لقطات. الحقيقة البنات راني معناتها ما خديتش راحتي في التصوير، شوية شوية juste باش نشارككم وكهو. ان شاء الله ربي يهني العرايس والعقبه الكل صبية. ان شاء الله تكملوا الفيديو للاخر، تخلوا لي like و commentaire، نحبكم برشا. Yeah. Thank you.